ولاية وولاية وتتقى بيهن. نعم ابو الحسن. علي آية وولاية وتتقى بيه الناس، وعلي الخلف الليثين وثالثهم العباس. يقول زمجر وسيف وغسله وصيح بصوت انا العباس ما متربع عبد الله. عينك عليه هناك. زمجر زمجر وسيف وغسله وصيح بصوت انا العباس ما متربع عبد الله، وحق شارب علي الكرار زن فن اللي يوصل جفنه. وحق شارب علي الكرار زين فن اللي يوصل جفنه. مشينا نروح كنا نطب بلاد الشام، نوصل للعقيدة نصيح كنا اسلام، نوصل للعهد حمالة الهادر هو للعباس الدوار. انت الحمالة الهادر ولازم تمشوا يا انت الحمد الهادر، لازم تمشي وياه انت الحمد الهادر، لازم تمشي وياه، لازم تمشي وياه، لازم تمشي وياه. السيد غزوان اقول له الشهادة من امامك، خش لك وقفه. سيد غزوان شهادة شهادة من امامك، خش لك وقفه. حميت المنظر انت وتستاهل الهوسه. اقول الغزل لو خربص الغزال سيد غزوان ذول اهل اللي يحلونه، نشامه وابو المقيول والعايل يردونه. عوزتيني يا دنيا بهاي، عوزتيني عوزتيني يا دنيا بهاي، عوزتيني عوزتيني يا دنيا بهاي، عوزتيني يا دنيا بهاي، عوزتيني يا دنيا بهاي. يا الله. مع احتراماتنا كل الفئات. ذول احنا الجبور واهل نهرين، ذول احنا الجبور واهل نهرين، احنا ولاية حيدر علي ومهبط الجبري، واحنا دار ادم ونرحب بالمسيرين. اقول انا ابن الفرات وثورة العشرين، انا ابن الفرات وثورة العشرين، سيد غزوان عد الطيب ينبع منه ابو الحسنين. ابن جبور عندنا الطيب ينبع منه ابو الحسنين، الشيعة والتمعة ما بنفالة للمقوار، وانت مصيرون مضيف للتعبان. وتطاولنا وتطاولنا قسم الطولة وتطاولنا طولة وتطاولنا طولة وتطاولنا. وجدك نبر بالحق والباطل، جدك نبر بالحق والباطل، جدك نبر بالحق والباطل، جدك نبر بالحق والباطل، جدك نبر بالحق والباطل. سيد غزوان حسن تحسح تحسح تحسح. عينك عليه عليه كاظم شوي يا ولد شوي. تحرج علي ورا شوي رحم الله. ملعب ملعب عينك علي. اقول هزتنا هزتني المشاعر من جذور وجات لك عني، جبت عزاز قلبي واللي فوق عماي. ابو نور يقول شفت عزاز قلبي واللي فوق عضاي، انا احب اشارك العبود، انا احب اشارك بكلهن موش بس بهاي. اذا حملت ترادة وكثرن الطقات. نعم. وسع وسع. ابو هاشم اصير سلاح بيدك بس تريد سلاح، وخليني على بالك لا تهم مرتاح. وحضر ودك وسط ربي سادتكم مدرسة وكل العلم بيها. ايه ايه سالم. سادة مدرسة وكل العلم بيها، وخسر هو وعمامه ما درس بيها.